التعلق هو عبارة عن ايه؟ هو اسمه يعني معناه من اسمه التعلق، يعني انت معلق شيء على شيء، صح؟ ببساطة تانية، انت ترى ان هذا الهدف اللي هو الشيء لن يتحقق بأي وسيلة إلا بالشيء ده. وصلت؟ ممكن يبقى الهدف مشاعر سعادة أو مشاعر أمان، في الغالب هما يا دي يا دي. أنت ترى إنك مش هينفع تبقى سعيد إلا لما تتجوز فلان. أنت ترى إن أنت مش هينفع تبقى سعيد وناجح إلا لما فلان يعمل لك كذا، أو يجي لك فلوس كذا، أو يعمل لك كذا. المهم إنك معلق هدف على هدف، أو عشان أكون دقة، معلق هدف على وسيلة. خلاص؟ اللي بيحصل إيه بقى؟ إنك طول ما أنت معلق الهدف ومقفل في عقلك كل الوسائل إلا ده، مش هيجيلك. ويوم ما تقول إن شاء الله مع إنه جه أنا هوصل للهدف ده بأي طريقة، هيقوم جايلك من طرق تانية. ده أنا بحب أسميها ما ترسمش لربنا الطريق. المتعلق، هديكم مثال حضر في ذهني بسرعة، هديكم مثال على الأكل. المتعلق داخل مطعم، مسك المنيو، طلب الويتر لو سمحت أنا عايز آكل بطاطس، بس البطاطس تكون من مزرعة الحاج فلان، وتحط البطاطس في الفرن في صينية عرضها كذا سنتي، وتسيبها لمدة 5 دقائق في درجة حرارة 70 درجة مئوية. هيقول لك نعم حضرتك. ولو ما جبتش كده يبقى الأكل وحش ومش واكل. هيقول لك إن شاء الله معانا أكلت. إحنا بنثق في ويتر المطعم أكتر ما بنثق في ربنا. أنا آسف، ده اللي بيحصل. أنت بتقعد حاطط رجل على رجل في المطعم، أنا عايز آكل كذا، زي ما يجيبها زي ما يعمل، وبتاكل في الآخر وما بتعملش كده مع ربنا. يا رب اجعلني سعيد، وتسيبها بقى. يا رب ارزقني، وتسيبها. يا رب خليني مرتاح وفي امان، وتسيبها. لا لا، يا رب انا عايز ابقى سعيده عن طريق فلان ابن فلان ابن فلان، ويجي لي ويجوزني يوم كذا. ايه ده؟ فالتعلق هو كده، انك معلق الهدف على اشياء. نسف التعلق انك تقعد تعمل تمرين عقلي ان انا هوصل للهدف ده. يعني رقم 1 في التعلق، شوف انت متعلق بايه. رقم 2، اسأل بقى انا متعلق بده عشان احس ايه، عشان اوصل لايه. رقم 3، ان شاء الله مع انه جه انا هوصل لدي، يا رب وصلني دي بالطريقه اللي انت شايفها. يا رب انا هعمل اللي عليا. مش هيجي، مش مشكله، هتحس ألم ابكي، هتحس دي حسه، سيب بقى المشاعر دي، فكك الألم وسيب كله يخرج. عايز تبكي ابكي، انا هوصل رغم ده، انا هوصل رغم ده، ان معي ربي سيهدين. هفكر اوصل لها ازاي. اما ان ده يجي لك او يجي لك حاجه تانية. المهم انك نسفت التعلق. وده اللي بيفسر ليه لما تكون عمال تجري على حاجه تجري على حاجه تجري على حاجه، ولما تبقى خلاص فقدت الامل تقول خلاص بقى، تقوم جايه. ما انت نسفت التعلق، قلت خلاص بقى يعني هعيش سعيد من غيرها.